وقت ترجع على سوريا وتدور على شغل. اوف، واخيرا رجعت على بلدي وادور شغل بسوريا وطني. طول عمري بتركيا كنت ادور على شغل وماني مبسوط، هلا لاني بوطني كثير مبسوط. ايه معلم، انت نزل لي القصة وما بنختلف. تمام. السلام عليكم. ماشي، وعليكم السلام. معلم، لازمك عامل؟ ايه لازمني. ايش بتشتغل حضرتك؟ درزة رشة حبكة معلم. حلو، هذا هو اللي عم بدور عليه. معلم، شلون هون system الدوام؟ ايمت الدوام؟ في استراحة على 10، على 1، على 4؟ كأنه انت كنت بالغربة يعني. ايه والله يا معلم. وشلون الرواتب بالله هون؟ معناتها نحكي على الدوام. الدوام الصبح من الساعة 8 للساعة 7، وفرصة الغداء الساعة 1، نص ساعة بس، وبتجيب أكلك معك، وإذا بتحب تشتري من برا. أبو، طيب وال4 وال10 معلم؟ يا روحي والله بدك تنساهم هدول، لأنه بسوريا مو معترف عليهم. يلا مو مشكلة، بس اجور الرواتب شلون؟ والله يا روحي إذا كنت معلم وفحل بحسب لك 500,000 بالأسبوع. 500,000 معلم؟ اشتغل افوت؟ ايه 500,000، ليش مستغرب؟ وبس يفتح الشغل ويتحرك تكرم عيونك بزود لك كمان. معلم بالله هدول على الدولار شو قد بسووا؟ بسووا لهم شغلة 1000 دولار؟ قال كانوا يقولوا لي بلدك ما فيها عملة. الله الله على بلدي انا. اخوي شو 1000 دولار؟ هون الوزير ومعاونه ما بياخذوا 1000 دولار، سووا 50 60 دولار هدول. انا بدي اشتغل اسبوع كامل ب 60 دولار، إيه انا كانت بتركيا يوميتي 60 دولار. حبيبي هون سوريا ايش مفكر؟ ايش هي 1000 و2000 دولار بدك تنساها، روح انت ما خرجك شغل مو؟ ايه والله بنام وبشحد ولا بشتغل ب 60 دولار يا مومو.